Alors, خليناها في le régime permanent. قلنا هذا هو le circuit de décharge. Alors, ملي يخوى complètement le condensateur, يعني vide, قلنا il se comporte comme un fil. اش كتعني هذه؟ كتعني ان UR il est court-circuité. السلك هنا يعني UR 0. Ça veut dire que UR صفر، يعني صفر فين في الريجيم بيرمانون. داكشي علاش قلنا هكا. Initialement شنو عندي UC تساوي R. هذا T égale à 0 وهذا T tend vers l'infini. T égale à 0 عندي UC تساوي UR vu comme هما كاينين. غير هو واحد طالع واحد هابط، يعني لا somme ديالهم صفر. Donc UC زائد UR تساوي صفر. Ça veut dire que UR تساوي moins UC، يعني RI initialement تساوي moins UC. ما تنساش راك في الصفر. شكون هي UC initialement؟ I0 initialement c'est moins U max sur R. Ça veut dire moins E sur R. Donc شكون هنا moins. démontrage لكم بلا variation dérivée، démontrage لكم les conditions. نسميو هادو sur les conditions aux limites. conditions aux limites. يعني لاكور ديال كيكون بحال هكا، وهذه هي طو وهذه هي 5 طو وماكس هو صفر، كلشي ديمونطر. الوغ نكمل. لي كيسيون ديالي فين وصلت؟ كيسيون نيميرو جو سي با شحال، يمكن 5 أستاذ. 5. الله يرضي عليك خويا. دونك لا كيسيون 5 فوالا نقراها بتعاوتاني. دونك علاش ملي غيساليو معنا هاد القصه ديال لي كونديسيون اولا ملي غيساليو معنا قصه ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال، غنمشيو ديك الساعه لي سوليوشن. كاينين دو فيرسيون. يقدر يقول لك مونطري كو مثلا بي سي تساوي او فاكتور 1 moins x pour moins t على r. C'est عطاو لي كومبلي كيقول مونطري كو cette expression est solution de l'équation différentielle en fonction de UC في لا شارج. هذه الفيرسيون الاولى. شنو كدير؟ كتقول لهم اون شكون هي دي UC على دي تي plus 1 sur RC UC égale à E sur RC. هذه شكون هي؟ c'est l'équation différentielle en UC en charge. كتقول لهم صافي واحد injectant l'expression اللي كمشاكين فيها اصلا نوصلوا ليها dans l'équation ديال شنو غتلقى؟ تلقى دي على دي تي كلكم ملي تكونوا تعوضوا بها منشوره. صافي او موان او اكسبونونسيال موان تي على ار سي بلس 1 sur ار سي و يو سي هي او موان او اكسبونونسيال موان تي على ار سي. كلشي شحال تيساوي نورمالمون خاصو يكون يخرج لينا، مي سي بون نديرو الطريقه العاديه. انا جو فيريفي هادشي واش هوموجيني. الديريفيت هادي صفر حيت بوحدها، الناقص مع الناقص غيولي زائد، او غتخرج برا. الديريفي د ليكسبونونسيال هي 1 sur هادشي اللي حدا تي اكسبونونسيال موان تي على ار سي. غنصرا داكشي عاوتاني عطانا او ار سي موان او ار سي اكسبونونسيال موان تي على ار سي تساوي او ار سي. راك السامبليفيكاسيون دابا كي داير هادشي مع هادشي بيناتهم الموان بحال بحال. دونك غيمشي vers la fin شنو غنلقى ماشي ملي غيمشي غتبقى او على ار سي تساوي او على ار سي. لوجيك. واش كيتساوي ولا ما كيتساواش؟ وي. دونك l'expression proposée vérifie bien la solution de l'équation if. Ça marche. Zid. Donc Q5, Q6. Q6, c'est la deuxième version qui veut trouver des inconnus. Trouver A et B et alpha. Tel que, d'abord, tel que, مثلا, Q de T, تساوي A plus B exponentiellement alpha T. Mais là, est solution de quoi? De l'équation différentielle de Q en charge.
بون هنا كتقول ليه اون لي كواديف شكون هي ليكواسيون ديفيرونسيال هي dq sur dt la même chose 1 sur rcq تساوي جو بونس عندي او قسمت على سي ياك ار قسمت على ار باش عقلت شكون هي ديك دي تي عندها ديمونسيون بالامبير دونك تجي خصها تكون امبير داكشي تقسمش على ار اللي بغا يفهم وي شنو غندير اون فا انجيكتي شنو نشوف دي على دي تي ديال ا بلس بي exponentielle moins tel rc plus 1 sur rc شكون هي كيو a plus b بلاتي هادي راه ماشي rc قلنا مو الفا تي ياك égal E على R كتبها بوجهك أحمر حيت ça vérifie bien la solution يعني أنها أصلا solution حسب شوية هادشي شحال هذا زيرو وهاد الموان شغيطرا مع هاد الزائدة خلي موان ألفا غتهبط ب غتبقى كونستونت والإكسبو يعاود تكتب كنزربج عليكم في هادي سما لا فهمتهاش عليك انا أستاذ. واخا وسادي مرحبا سي قابيل أنت أخويا الديريفي شنو كيطرا لهداك اللي حدا هداك الشيء اللي حدا التي كيهبط وداكشي ديك لا كونستونت اللي حدا ليكسبونونسيال كتخرج ها هي والاكسبونونسيال اصدقائي كيتعاود هو وما كتبقاش ديريفي بون مزيان هادشي غادي نعمل بالاكسبونونسيال وكتولي بي على ار سي مو الفا بي مزيانه وكتساوي غنجر هادشي غنجرو باش ندير صفر دونك 1 sur rc moins e sur rc égale à 0 شكون هو هذا الزيرو هذا الزيرو هذا راه هو زيرو في الاكسبونونسيال مع الفا تي زائد زيرو كاين ولا لا حيت الاكسبونونسيال ما عمره يكون كيساوي صفر يعني داكشي اللي حدا اجيب الالوان جميله هاد الصفر هذا اللي حدا ليكسبو تيساوي هادي عاوتاني هاد الصفر اللي بوحدو تيساوي داك الصفر اللي بوحدو كاينه ولا ما كايناش كنقولوا سي سوا بار ايدونتيفيكاسيون ولا نقولوا ليهم pour que cette expression soit satisfaite il faut que هذا واضح يلا حيد عليك هادشي بي غتمشي مع بي مع صفر تماش صافي شكون هي الفا هي 1 sur rc و rc تمشي مع rc مع صفر عرفوا هاد المناط صافي جاب كو ا تساوي او بون نقدر اور شكون هي الا مشينا شدينا لا سوليوشن شكون هي كيو عندي شي بروبليم في الكالكول ردوا لي البال فوالا ها البروبليم فين هو حنا ما عندناش ار سي عندنا غير ار فيه او سور ار 1 sur rc دونك بلاتي حيد هادشي الزربه زوينه وخايبه ياك دونك نحيدو ار دونك ملي نجر هنايا شنو يولي 1 sur ار صافي طيب نرجع الالوان ديالي ça veut dire que b sur rc moins alpha b تساوي صفر en rouge ça veut dire que a sur rc moins e sur r égale à 0 cela va impliquer que قلنا تمشي b مع صفر alpha تساوي 1 sur rc دي كان نعرفوا هادي هي 1 sur 2 وهنا غتمشي r مع r بحال عملتي ب 1 sur r غتمشي فهمتي الا بغيتي تفهموها ça veut dire شكون هي او سي غتقول لي استاذ علاش حبستي قبيلات ملي لقيت ا تساوي او بان لي بروبليم علاش ا اون فولت في هذه الحاله ولكن ا راه هي او سي يعني الفولت في الفراد راه هي الكولوم ورجعت للسوليسيون راه كيو تتساوي يعني هذه بالكولوم وهذه بالكولوم وهذه بالكولوم ما كاينش الفولت
شي علاش خصني ديما لي زونيتي يكونوا في دماغي. قلنا غنمشيو لكم اور شكون هي كيو انيسيالمون vu que عندنا شارج يعني كيو انيسيالمون تساوي صفر initialement déchargé. شكون هو هذا الكوندونساتور يعني ما فيه شارج. ولا مشيت لا سوليسيون الفوق عوض صفر ça veut dire que a plus b l'export صفر تساوي صفر. هذا هو واحد يعني a تساوي موان b. يعني شنو اللي غنزيد نزيد لهم ان b هي موان a 3. donc la solution devient غتولي q de t اش كتساوي a هي EC plus B و B هي moins A يعني moins EC مضروب في l'expont moins alpha هي 1 sur RC مضروب في T. Je vais factoriser par quoi? Par EC. Facteur 1 moins l'exponentielle moins T à la RC. سالينا شنو نوضع هذه؟ vu que كاين régime permanent هنا نكتبها Q majuscule اللي داز في الكور يعني finalement Q اش كتساوي grande Q 1 moins l'exponentielle moins T à la RC avec Q égale à C. Très bien. Charge le document. Très bien. J'ai un cours قرب نسالي انا معاك. alors قلنا Q6 نمشي شويه دابا ننوعوا الاسئله. Q7 غيقول لك calculer le rapport un rapport شهورة la question R تساوي l'énergie électrique à l'instant T sur l'énergie électrique maximale. donc c'est ceci en charge. donc il y a R شكون هي EC à l'instant T alors EC1 maximum. شكون هي EC à l'instant T هي 1,5 C UC à l'instant T au carré. au maximal هي 1,5 C UC max. ملي كتولي ماكس قادي كتولي ماجيسكول au carré. ماشي هادشي مع هادشي شنو يبقى هي UC à l'instant T على UC max كلشي au carré. d'après la courbe ou d'après ce qu'on a la charge or en charge شكون هي UC à l'instant T هي 0.63 UC max. donc le rapport devient 0.63 UC max الأكبر على UC max كلشي au carré. شادي مع هادي je pense 0.39 إلا بقيت عاقل عليها. Bien. Du même pour la décharge. Calculer R' égale à E, C à l'instant T, le E max. أستاذ هما كيقولنا كالكولي هاد العطاء. أخويا شادير به من دير به راه إلا عطاه لك هو يتجبد منو طوب ماشي عارف. alors en décharge شنو عندنا بعدا اجي نخدموا بكي شي شويه فوق فرصه باش نذكروا l'expression de U de l'énergie en fonction de Q. Donc R', donc c'est 1,5 Q sur C au carré. Donc cherche l'instant. C'est-à-dire l'expression en Q. On a besoin de dire en Q. Q max. Elle est C. Tout ce qui est Q taux, la grande Q au carré. Je connais en décharge. Je connais en décharge Q à l'instant T. Il y a ça. Mais si les choses en charge. علاش ما فهمش ديك 63 ملي كنا نديرو ديك طو كنديرو الى هنا كنلقاو 0.63 دونك هنا سي 0.37 كيو ماكس على كيو كلشي او كاري. شي هادي مع هادي باش تعطيك 0.37 او كاري. جو بونس لا بقيت عاقل 0.18. هذا هو اللي سميت لا فليكسيتي. كتعرفوها غادي مزيان ما كتعرفوش نسى قرا على راسك.
الوغ نتفكر شي حاجه شنو عندنا هادشي هذا ابخي بون الا قال لك كالكوليها لا pour que le condensateur se décharge soit déchargé de 20%. شي واحد يعاونني يلا راه عييت. ويلي باش عارف واش هادي بحال النيوكليير. On a la solution. On a Q. نخدمو Q يلا نخدمو Q. En fonction باش تفهم Q باش تفهم. En fonction du temps. شكون هي؟ Il y a Q de T. La charge. المهم حنا نخدمو قال لك pour que soit déchargé de 20. إلا قلنا soit déchargé يعني la fonction de décharge غتكون 20%. وإلا خدمنا بلا fonction de charge يعني إلا هو الديشارج ب 20% شحال بقى فيه؟ حنا من الأحسن نخدمو بسكي غاستون. ياك باش نخدمو بسكي غاستون بحال قلنا غادي باش نفهموها نخدمو بكيو على انستون صفر. شحال كيكون في كيو ايكال زيرو؟ الا خدمنا هذه الا خدمت بهذه كيو اكسبونونسيال موان تي على ار سي. واش غنشرح ليه دابا هنا فين المشكل؟ في النيوكليير ملي كنت كتخدم ب ان تي ايكال ان زيرو تاتا تي تاتا كان هذا غاستون. دابا في الالكتريسيتي كاع ما انت عارف واش غاستون ولا. باش تفهم واش غاستون فهم اجي معايا نفهمو. ا كيو زيرو شحال كاين كيو زيرو على انستون زيرو دابخي هاد دابخي هاد ليكسبريسيون هادي هي كيو ليكسبونسيال زيرو هي كيو يعني وإحنا عارفين في انيسيالمون ا تي ايكال زيرو واش فيه كيو كبيره ولا مشات ليه كيو كبيره. صافي جا جوستومون شنو هي هاد كيو هادي يعني كيو غيست. باش تزيد تاكد كيو لانفيني شكون هي دابخي هادشي هي غروند كيو موان لانفيني هي زيرو حيت كيو موان لانفيني زيرو. في لانفيني واش بقى فيه زيرو دابخي هاد ليكسبريسيون هادي اللي خدمت بها دابا واش بقات فيه زيرو ولا مشات ليه زيرو. من لانفيني مبقى فيه والو. الى حنا فين هادشي حنا في ديشارج حنا خدامين في ديشارج يعني كي لانفيني ما بقى فيه والو يعني شكون هي كيو غيستون. خلاصه القول شنو علاش هاد القصه بديت كنديرها باش تعرف بان هاد كيو تي اللي تساوي كيو كبيره اكسبونونسيال موان تاع على ار سي caractérise ou là exprime la charge restante dans le condensateur à tout moment. يعني غنرجع دابا انا راه هنا اللي تقول بنادم ملي كنقول لك 20% يعني اش كتعني déchargé par 20% كتعني restant 90%. دونك ان كيو à l'instant t اش كتساوي تي ان اللي كتقلب عليها تتساوي 80% مناش من كيو كبير. ولكن اين اكسبرسيون غتخدم اين لوا غتخدم بحال لا لوا دو ديكروسونس دو شارج بحال قلنا لا لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف وغتردها صديقي العزيز كيو كبيره اكسبونونسيال موان تي على ار سي جو سي با طو كتبت مع ار سي ايكال 80 sur 10 كيو كبير ماشي هادي مع هادي صافي رساليتي دخل الين تا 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 سالاش دونك الين عاود مع خويا هانيه دونك تاع على ار سي تساوي الين دو 8 sur 10 الين مع الاكسبور يمشيو وهذا راه لانستون تي 1 لانستون تي 1 الوغ دونك شنو بقى عندنا اش بقى عندنا لانستون تي 1 sur ار سي ناقص تساوي الين. الا بغيت نحيد هاد الناقص شنو ندير هذيك 10 على 8 نقلبها تخرج ناقص هنا يعني شكون هي تي 1 هي ار سي الين 10 sur 8
اللي ما فهمنيش شنو درت علاش هادشي اللي غيمشي وغيخدم غيقول لهم قلنا مثلا في الاكزرسيس عطاك كيو تساوي غروند كيو 1 موان ليكسبو موان تي على اف سي مثلا هادشي واش سكي ريستون ولا سكي ديشارجي هادشي راه سكي ديشارجي وباش تفهمها ما كيتحفظش هادشي غتمشي دير كيو زيرو دابخي هاد ليكسبريسيون كيو زيرو هي زيرو وكيو لانفيني هي غروند كيو في صفر هو كيفاش كان خاوي يعني هذا سو كي شارجي غروند كيو هنا غروند كيو à l'infini ce qui est chargé ماشي ce qui est restant يعني ce qui est chargé اما ماشي حيت هو كان صفر شويه غيولي واحد جوج ce qui est chargé دونك الا بغيتو تخدموا خدموا بحال هكا كتبوهم à l'instant t زيرو ديروا بحال هاد الطريقه اللي درت كتبوهم à l'instant صفر كتبوهم à l'instant l'infini شوف هادشي شنو هو بفهمه وقول واش غيستون ولا ديشارجي ولا شارجي وسير هضر مع الجمله ديالك حيت هما اش قالوا لنا pour que le condensateur soit déchargé de 20 الا مشات منه 20 يعني 80 غيستون ومنين عقت بهذه غيستون هذه غيستون جيت هنا اين علاقه طبقت 80 غيستون pas de question C'est bon. ديت هادشي الدراري ها 100% ديالها بديت كنكتب كبير وما عارفش براسي هادي هي 100% ديالها صافي يعني نتوما زومي وكذا كان عليا ندير بحال هكا عندنا نكتب مي سي با هادشي كامل كبير ابا هذاك الشيء الاول اللي درنا دونك غيكون صغير مي الا زوميتي وخليتي واحد شويه راه غادي تبان لا كاليتي صافي عندك في البي دي اف نزيدكم لقطات ولا برك صد واحد الدغيبه د الانرجي الديريفي ديال نعاودها لا صد حتى ماشي ديما كيعطيونا كيعطيونا في الاخر زعما علاقات صد مختلفين صد لا يخرجوا لنا زعما في الاخر يكونوا مختلفين شي بعض المرات صديقي العزيز هذيك الديريفي ديال الانرجي كاينه في الار ال سي صافي واجي نزيدكم واحد التمشيه جيتو قرب غينيو يطفى بغيت ليكواسيون ديفيرونسيال صيفط لي واحد الاستاذ فيكم يو سي دون لو سيركوي بغيت يو سي واحد alors une petite remarque هنا il y a deux condensateurs en série C1 C2 je connais C équivalent il y a 1 sur C1 plus 1 sur C2 بحال la résistance العكس ديال résistance les condensateurs العكس ديال résistance اللي كنتو حاطين وإلا كانوا deux condensateurs en parallèle C1 C2 je connais fait le cas C équivalent et C1 plus C2 نرجعوا للقصه ديالنا بغيت ليكواسيون ديفيرونسيال ديال C1 بوحدو يلا شي واحد راه قريتكم هادشي صح الناس يقراو عندي دونك هادي شكون هادي او دليل على ان بنادم كينسى دليل على اننا في الاول كنكونوا كنطبلوا سي با غراف لي جون سي با غراف بلس la loi d'additivité des tensions اش كتقول تقول ان يو سي واحد زائد يو سي جوج زائد او لا زائد يو ار تساوي او الا صاحبي مشيتي تجمع هادو راك طمستي شي حاجه سميتها يو سي ما بقاتش يعني ما غتجاوبش على الجواب انسى عندك تمشي تجمعهم وهاد القضيه ديال غومارك وكذا راه جيده ما تمشيش تجمع ça marche دونك شنو غتخليهم هكاك خصك واحد ليكواسيون اخرى شكون اللي ذكرني لمياء شنو ليكواسيون الاخرى خصنا نردو لها البال si tu es connecté de condensateurs en série, donc عندهم même charge. الله يرضي عليك en série les deux condensateurs sont traversés par le même courant dans la même durée il est quelle même durée même courant
في même durée يعني عندهم même charge. دونك Q1 تساوي Q2 عقل على هادشي اون سيري. ولا ما عندكش هاد الجوج ما عمرك تجاوب على السؤال. يلا سير ضمس هادوك الجوج. دونك شنو غتلقى؟ غتلقى دابخي لا لوا UC1 قلنا زائد UC2 زائد UR تساوي E ياك. شكون هي UC1؟ UC1 بغيناها تبقى، ولكن شكون هي UC2؟ هي Q2 على C2 حيت كيقول لك UC Q على C زائد RI تساوي E ياك الأساتذة. هذه UC1 غتبقى، وشكون هي Q2؟ هي Q1 غنرجعها sur C2 بلس DI RI. وشكون هي I؟ و I ديالهم جوج. علاش؟ حيت لو مونتاج اون سيري، يعني سواء تكتب دي كيو 2 على دي تي سواء تكتب دي كيو 1 على دي تي. انا بغيت دي كيو 1 على دي تي. دابا قربت. علاش قربت؟ حيت عندي كيو 1 كيو 1 يو سي 1. دونك غنجبد. كيفاش غنمشي من عند شكون هي كيو 1؟ اور كيو 1 هي سي يو سي 1. دونك غتولي هذه يو سي 1 زائد سي سي 1 على سي 2. راه كنعوض هذه بقال مضروبه في يو سي 1 ار تي على دي تي. وهذيك شنو تولي سي 1 في سي 1 تساوي او تخرج برا. دونك شنو يولي؟ غتولي يو سي 1 فاكتور 1 بلس سي 1 على سي 2 بلس ار سي 1 تي على دي تي تي 1 صافي سالينا. هذه راه صافي بوتيتر اكسبريمي اون سي ايكيفالون. شكون هي سي ايكيفالون؟ لا الرابيد هادو اون سيري يعني غيكون برودوي. الناس اللي غيدوزو لي كونكور وكذا خصها شي تحفظ. ها هي بالزربه. هي نورمالمون 1 sur C équivalent c'est 1 sur C1 حساباتك. وكتعوض شكون هي هذا. راه تقدر توحد لها المقامات ديالها. شنو تولي؟ غتولي C1 plus C2. نكملها ما طفاش هادشي. UC1 دونك C2 plus C1 C2 plus RC1 كيدوخوكم. الدراري كيشوفوا ايكيفالون داخل كيمشي فرحان. شنو يدير؟ يجمع دوك لي كوندونساتور. ما جمعتش لي كوندونساتور تا ساليت. بغيتي غير ليكسبرسيون سي ايكيفالون. اما اون براتيك في السيركوي جي با اسوسيي لي دو كوندونساتور. دونك شكون هي سي 1 بلس سي 2؟ هي غنمشي نشوف. غنكتب هذه يو سي 1 غنعوض هذه هنا. شكون هي هذه؟ هي سي 1 سي 2 sur C équivalent. عندك تشوف C équivalent جديد. سي دو لينتر يلا بارك. C'est l'équation différentielle de UC1 dans le cas en deux condensateurs en série. حيت ما عندنا سي 2 بلس سي 1 على سي 2. نعم ما قسمتيش على سي 2. ضربت على شي حاجه بلاتي. فوالا C1 plus C2 هي C1 C2 sur C équivalent. كاينه تحت C2 دونك غتمشي هذه صافي. هي C1 sur C équivalent plus RC1 دي. ومازال غتقسم فهمتي. هما كيخويو هاد الكويفيسيون غيقسموا كلشي على RC1. شنو غتولي؟ غيقسموا كلشي على RC1. غتولي دي يو سي 1 على دي تي زائد غتمشي سي 1 مع سي 1 شنو غتولي 1 sur RC équivalent. يو سي 1 تتساوي او sur RC1. وفهمت السطا راه ما كاين سي 1 هنا سي ايكيفالون هنا يو سي 1. ولا ما درتيش هاد لي زيتاب ما عندها حتى شي حاجه. نرجع للشباب نقول لكم اهم حاجه في هاد الهضره هو داكشي اللي قالت لنا الاستاذه لمياء. وكيدير لنا الجوج en série. Donc j'ai bâti en série. Donc les deux séries عندهم même. إلا كانوا عندنا مثلا اون باراليل. إلا كانوا اون باراليل حتى هي ممكنه، ولكن غتكون اللي ممكنه بزاف غيسولونا على انت شوف خدم انا وياك الدماغ ديالنا. غيطفى دابا الريونيون غنعصر عليك قبل ما يطفى. خويا اون باراليل عندهم ميم طونسيون. بلا ما تسول على هذا فهمتيني ولا لا؟ انجوز سي 1 سي 2 إلا مشى قال لك يو سي 1 بغا ليكواسيون ديف هي سي 2 ومشينا لا
ولا لا لوا كرواسون لا لوا داتيفيتونسيون راه مي في داخل هذا تخدم هذه يعني غتساوي على حسب اللي بغيتي يو سي ان سميها واحد حيت كوميتيف باراليليزم صافي خرج لي حيت يو سي ان يعني كاين مشكل ها هي اي ار اي زي حشومه هذه كاع فهمتي دايز اللي صعيبه عرفتي شنو هي يا استاذ اللي صعيبه عرفتي في الكورون دابا هاد الكورون اي باش تعوضو هنا في كاين بروبليم ماشي هاد اي هذا دونك اي ديال ار ولكن حنا عندنا كوندونساتور سي 1 سي 2 ما دازش فيه نفس اي اللي داز هنا تفرقت تولي اي 2 فهمتيني يعني شنو خصك تزيد اون بلوس ديال هاد لا لوا خصك تزيد شي ايكواسيون اخرى شنو هي لو فيت كو اي ايغال ا كوا ايغال ا اي 1 بلس اي 2 لوا د نو غتزيد لا لوا د نو وغتزيد واحد لي دو لوا دو ديكرواسونس شكون هما او تساوي يو ار زائد يو سي 1 وغتمشي تخدم بلا مايل دابا اكستيريور شكون هي او تساوي يو ار زائد يو سي 2 وعندك 4 لي زيكواسيون غتخرج كتجري ليكواسيون ديفيرونسيال ان فونكسيون دو يو سي الا صايبوا صيفطوا لي في الجروب صافي غنسولكم نيت صايبوا لي من بعد تصيفطوا لي ليكواسيون ديفيرونسيال ان فونكسيون دو اي 1 الا عندكم صافي الا خدمتوا هادشي حديتوا ستاج ديال ار سي صافي كون عندك شي سؤال قبل ما تقطع الريونيون كلشي واضح واه سي اسامه انا ما بغاش يوضح انا ما بغاش بون الكتابه ما بقاتش غادا مصايبه شي دابا درت ديزوميت ومبقيتش كنكتب بلو ميم اشيل يلا نسى صافي انا غنريكل هادشي شباب الله يسهل عليكم كنت بغيت ندير هادشي في ساعتين ولكن راه صدقاش صافي صافي يلا